سلوى، مالك يا سلوى؟ مالك؟ في ايه؟ عرفيني. غريبة الدنيا دي، يعني الوحشة يجيلها عريس والحلوة تفضل قاعدة. بقى انتي يجيلك عريس غني جاي يتقدم لك النهارده ومعاه فلوس كتير وهياخدك يعيشك في البندر، وانا الحلوة البنت اللي مفيش زي اتنين في البلد كلها ما يجيليش عريس؟ ازاي؟ ومين قالك يعني اني اني وافقت عليه؟ انا مش موافقة عليه. انا عن نفسي عايزة اتجوز واحد من الفلاحين، واحد من بلدي. انا عايزة اتجوز واحد عنده ارض وعنده بهايم، واحد فلاح ويكون ميسور الحال. ايوه، يكون عنده برضه ارض وعنده بيته، ده اكيد. انا مش عايزة ابعد بعيد عن اهلي، انا مش موافقة عليه خالص. بس هو ابوك اللي موافق واديني سايباه، لكن انا مش هتجوزه. اتجوزيه انت. انا مش فاهمة حاجة. معقول انت مش موافقة عليه؟ لا طبعا يا حبيبتي، ده هيطلع من عينك. ده غني وعنده عربية وعنده كل حاجة. هو اكبر شوية بس طالما معاه فلوس اي بنت تتمناه. انت بتعملي كده، انت عاملة نفسك كهينة. انت يا بنت سوسة وحشة، مش بتتمني لاختك الخير ابدا. اتجوزي يا اختي، اتجوزي وانبسطي. انا زعلانة. انا ما يجيليش عريس وانت يجيلك. يا بختي، يا بختي. وانت زعلانة ليه يا سلوى؟ حتى لو هو كده زي ما انت ما بتقولي، ده انت اختي والاخوات بيتمنوا لبعض الخير. هو لو كان جالك عريس كنت انا هقول اختي جالها وانا لا. بتعملي كده ليه يا سلوى؟ انا بحبك وانت اختي، احنا ما عندناش غير بعضينا. ليه بتكرهيني؟ ليه بتعملي كده؟ انا طول الوقت، على طول انا بحبك مش مصدقه انت ليه بتعملي كده معايا بس يا سلوى. يلا يا ساره، الناس زمانها جايه. تعالي يلا تعالوا حضروا الاكل. حاضر يابا، انا جايه حاضر. اسمع، البسي وتعالي اخرجي، ويمكن العريس يشوفك يلاقيكي احلى مني يتجوزك ويطلبك انت. تعالي طالما انت عايزه تتجوزي. بس ابوكي هو اللي عايز يجوز الكبيره الاول، بس انا مش عايزاه. حلو ووحش طالما هو من بره البلد انا مش موافقه عليه اساسا. تعالي يلا يا سلمى، البسي. انا هروح احضر الاكل وانت البسي وتعالي نطلع. هو هيشوفنا احنا الاثنين، ايه اللي هتعجبه هيطلبها. يا مرحب، اهلا وسهلا. ازيك يا زيتونه؟ الحمد لله يا عمي، والله بخير والحمد لله. اهم حاجه انتوا كويسين والحمد لله. أنا عايز أفهم حاجة يا زيتونة. هم يعني لما يجي لهم ضيوف مش يدخلوهم يقعدوهم في الدار جوه، ولا يرميهم في الشارع كده وعلى الأرض؟ اسكت، احنا هنا عندنا كده في الفلاحين اي حد يقعدوا كده اهو تحت شجره، ما بيدخلوش حد جوه. اسكت. خير يا ابني، انتوا عايزين ايه؟ طلبتوا انكم جايين تتكلموا معانا. خير يا ابني. والله يا جدي الصراحه الاستاذ سيد كان جاي عايز يناسبكم. شاب بنتكم ساره وهي معديه وسالني، وانا قلت له انها هي بنتكم، وهو طالب القرب منكم عايز يتجوزها. راجل مبسوط وعنده كل حاجه، مش ناقصه حاجه. انتوا جبتوا لها حاجه؟ جبتوا؟ ما جبتوش. هو هيشيل الليله كلها. حلو، يعني حتى احنا لو ما جبناش حاجه هو هيشيل الليله كلها. طب والله حلو جو. يعني لا شاي ولا قهوة ولا حتى عصير ولا شربات، مفيش أي حاجة كده؟ إيه يا جماعة، هو أنتوا بخلة ولا إيه؟ لا ازاي، ده احنا فلاحين واهل الكرم. يا ساره هات الشاي يا ساره. الشاي اهو، اتفضلوا. شكرا يا ساره. أيوه، أنا عايز دي. هو ايه اللي انت عايز دي؟ لا انت جاي علشان ساره، لكن سلوى لسه الصغيره، احنا هنجوزه كبيره الاول. تغيرت رايك ولا ايه؟ لو سمحت يا عم عطو، أنا عايز أتجوز الصغيرة سلوى. أنا هجيب لها كل حاجة، ما تجيبوش أي حاجة. عندي كل حاجتي، عربية وعندي الأرض وعندي فلوس هي دي اللي أنا كنت بدور عليها. أنا عايز دي. اديك كسوف كسفتنا. هو انت في السوق وبتنقي طماطم وبطاطس؟ يا عم الله يخرب بيتك، فضحتنا. وماله يا ابني، ما انت اللي هتتجوز. طالما عينك جت عليها وانت هتشيل الليله كلها مفيش مشكله. ايه المشكله يعني اما اجوز الصغيره الاول؟ مش مشكله، خلاص. اني لسه ما جهزتهاش ولا جبت لها اي حاجه. انت شيل الليله كلها، هتجيب الشبكه وتجيب لها هدومها وتجيب لها مطبخها وكله شيل. هو انت فاكر ان بناتك لعبه وانها شروه وبترمي وخلاص واللي يشيل؟ عيب عليك يا راجل انت، دول بناتك وما عندكش غيرهم. المفروض نجوز الكبيره الاول وبعدين الصغيره بعدين. وايه المشكله يابا؟ ما كده دي هتتجوز ودي هتتجوز اهي. وسلوي طول عمرها كان نفسها في حد تتجوزه وتروح معاه البندر، وكانت دايما عايزه واحد غني، اهو جالها اهو. لكن دي الفجريه دي ساره دايما تقول لك انا هتجوز في الفلاحين. خلاص هي حر، كل واحده وجالها عدلها ونصيبها. انا موافق. يوم الخميس كاتب كتابها، يلا على البركه. وهو كده العريس هيشيل الليله كلها. مبروك. هتجوز وجاي عريس، هتجوز
انت زعلانه يا ساره عشان العريس اللي كان جاي لك اختارني انا؟ ما انا بقولك ان انا حلوه واي حد يتمناني. اهو وانا كنت بحلم بالغني. ابوكي مش هيجيب لي حاجه، هو هيشيل الليله كلها. يا بختك يا سلوى. وايه اللي هيزعلني؟ انا كده كده كنت رافضاه، بس بستغرب من عمايلك يا اختي. ما انا اللي قايله لك اطلعي يمكن يشوفك وتعجبيه. برضه بتلوميني. انا بحمد ربنا ان ابويا ما دبسنيش ليه. ده شكله وحش مش حلو، بس مش مستغربه ازاي ابويا عايز يرمينا رميه كده اي عريس والسلام. انت شايفاه وحش لكن انا شايفاه حلو. فلوسه محلياه، فلوسه واملاكه وعربياته والعيشه في البندر مخلياني شايفاه ولا اجمل من كده. احلى عريس في الدنيا انا عايزاه وموافقه عليه. طول عمرك بتكرهيني، مش عايزه تفرحي لي، بدل ما تقومي تطبلي وتزغرطي وترقصي معايا وتفرحي لي اللي بتعملي كده. حرام عليكي، انا ما صدقت اللي انا فرحت. الف مبروك يا حبيبتي. اعملي حسابك هما اتفقوا ان فرحي يوم الخميس. خلاص كلها يومين وهتجوز. انا مبسوطه. يعني انا كنت بحلم احلامي كانت صح. يعني انا كنت مقدره نفسي صح اللي انا هيجيلي عريس غني ومبسوط. ايه ده؟ يعني هو شافك كان جايلك ولما شافني انا عجبته. يا حلاوه. تعالي يا سارة، أنا عايزاكي يا حبيبتي. نعم يا حبيبتي، نعم يما يا جميله انت. لو تفتكري إنني طول عمري أدعيلك، أقول لك يا سارة يا رب يا رب يكتبها لك وتتجوزي في البلد وتكوني جنبي عشان أطل عليكي وتطل عليا وأشوفك على طول. ربنا استجابها. العريس كان جايلك وربنا اهو خلاه لأختك. هي كده كده عايزة تسافر وأنا مش عايزاها جنبي. أنا بحبك وعايزاكي تبقي جنبي يا بنتي. اوعي تزعلي ان العريس جه يختار اختك وما اختاركيش. مش معناها ان انت وحش، لا، انت جميله وقمر، بس لسه ما جاش اللي يستهلك. طبعا يما، وانا كمان طول عمري بدعي لنفسي وانا بصلي الفجر لما يجي العريس ما ياخدنيش منك. انا عايزه ابقى جنبك واروح واجي عليكي. انا بحبك وعايزاكي جنبي على طول. يا رب يستجيب الدعوه دي واتجوز عريس هنا في البلد جنبك يا حبيبتي. يا بنتي طول ما انا راضي عليكي ربنا هيكون راضي عليكي. البت دي دايما مخليه قلبي زعلان منها على طول. دايما تلبس وتقعد تحط مكياج في وشها وعايشه عيشه كده وتتكلم لي كلام بندر. قال يعني ايه مش من الفلاحين. عايشه سنها وحياتها وفرحانه بشبابها ونفسها. هي يا بنتي اختارت المال. سيبيها، هي حتى ما بصتش على شكله. ده مش فارق معاها اللي هو اكبر منها سنا ومش حلو. هي بصت للفلوس والعربيات والدنيا. سيبيها، هي مش سامعه كلام. طول عمري انصحها واقول لها ده صح وده غلط وهي ما بتاخدش بكلام. لكن انتي انا ما بنصحكيش، عارفاكي عاجله زي امك. وانا مش فارق عندي اي حاجه ولا شكله ولا سنه. المهم اللي انا هعيش العيشه اللي انا عايزاها واسافر البلد اللي انا برضو عايزاها. وبعدين انا عجبته، انتوا بتنكروا ليه؟ غيرانين مني ليه؟ ما خلاص. وبعدين انت حر، عندك بنتك اهي، جوزيها يا اختي. تسحب لها جاموستين ولا حمارتين تسرح بيهم الغيط وترجع رجلها مجشفه وجسمها وترجع كده اهو تبقى عري وتلبس جلاليب معفنه وتتمرمط وتتبهدل. وفي الاخر لا، ده انا هخليه يجيب لي شغاله تطبخ وتغسل وتكنس وانا افضل البس واتفسح معاه واخرج بالفلوس واعيش حياتي. خليكوا انتوا في العيشه الفلاحين المعفنه دي. ولا فاهمه حاجه ولا عارفه حاجه ولا عمرها خدت بنصيحه امها. هتخسري كتير يا بنتي. انا ماليش كلمه على ابوكي، الكلمه كلمتك انت. المفروض تقولي له لا يابا انا مش عايزه العريس ده، لكن انت موافقه عليه وانا سايباكي. بس اعملي حسابك يوم ما هتيجي تشتكي لي منه يعني هشيل ايدي يا اختي خالص من الموضوع. لكن ساره باذن الله هيجي لها عريس وعن قريب وعمرها ما هتشتكي منه. ربنا يرزقك يا ساره بالعريس اللي يهنيكي وتكون امه كمان امك التانيه تهنيكي وتسعدك، علشان انت بنت مؤدبه وشاطره وذكيه وبتحب امك وابوك وبتراعيهم. ربنا يكرمك، ربنا يرضى عليكي يا بنتي يا رب. مش عارفه ايه الحنيه اللي نزلت عليهم دي. عيشوا عيشوا عيشوا. يلا يا حبيبي سافر وترجع بالسلامه يا ابني. الله يسلمك ياما، كلهم يومين بس وراجع لك تاني. ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ مين دي ياما؟ يو دي فيها شبه يا ولا كبير قوي من اختك زنوب، بس اختك مش شعرها كده. وهي مين دي وقاعده مالها متعصبه ومتضايقه ليه كده؟ اوعى كده يا ولا اوعى. مساء الخير يا بنتي. مساء النور عليكم. مالك يا حبيبتي قاعده كده ليه؟ انت بنت مين في البلد؟ غريبه يعني، اصل هنا الارض دي ارضنا يعني، فغريبه اللي انت قاعده هنا. انت بنت مين في البلد؟ قولي لي، اصل انا اول مره اشوفك. انا جدي يبقى الحاجه عطوه. يا صلاة النبي، جدك؟ يا سلام، ده جدك ده راجل محترم.
يا حلاوة يا ولاد، ايه الصدف السعيدة. بس ابوكي معفن، ابوكي راجل معفن، وامك اميرة الامراء. ايوه، وجدك زي العسل. يا حلاوة يا اختي. وانت يا اختي متجوزة ولا مخطوبة؟ حد يعني بيتكلم عليكي؟ كان في عريس غني جاي علشان يتقدم لي النهارده، بصراحه انا ما كنتش عايزه اتجوزه ومش عايزه اسافر بره البلد. انا دايما كنت اقول لامي انا عايزه اتجوز هنا في الفلاحين وفي بلدي، بس ابويا كان موافق عليه. بس لما جه شاف اختي الصغيره عجبته، وابويا حدد الميعاد يوم الخميس هيتجوزوا. انا مش زعلانه، بس زعلانه من اختي. اختي بتعاملني مش كويس خالص، واختي هتمشي تسافر بلد بعيد. انا عايزاها تتجوز جنبي وتبقى معايا عشان انا ما عنديش غيرها. اعملي حاجه يا ست الحبايب يا حبيبه، اعملي حاجه. البت شكلها فرسي فرسي. اسكت يا ولا يا حلوف، انت اسكت. ما يا بنتي، كل واحد في الحياة بياخد نصيب. العريس ده اساسا كان جاي لاختك، مش جاي لك، بس جه لاختك عن طريقك. وكونها ان هي هتسافر تعيش في اي بلد تانية برضه نصيبها واختيارها، وهي موافقة على كده. لكن حب بقى بينك وبين اختك بكره يجي مع الايام. سيبيها هي فرحانه، تلاقي بس العريس غني ولا حاجه وهي كانت بتحب الفلوس. فعلا العريس غني وهي عايزه فلوس. بس انا اسفه اني اتكلمت معاكي كده من غير ما اعرفك، بس انا ارتحت لك ولقيت نفسي بتكلم معاكي كده. لا يا حبيبتي، انت زي بنتي بالظبط. انا عندي بنتي زنوبه فيها شبه كبير منك مع اختلاف الشعر يعني. انا كنت بحسبها هي، قلت يوه البنت اتغيرت كده ليه؟ ولا يهمك يا حبيبتي. وانت الكبيره ولا الصغيره؟ انا اكبر من اختي بسنتين، وابويا كان عايز يجوزني الاول وبعدين يجوز الصغيره. ولما لقى العريس هيجيب كل حاجه ويشيل وابويا مش هيدفع اي حاجه، وافق على اختي. عارفاه راجل معفن. يلا يا ولا يا حموكش، روح يا ولا انت يا ولا، ده انت مهندس قد الدنيا. يا سلام، هو في حد زيك؟ وهم اللي طالبينك يا ولا في الشركه انك تروح اليومين دول. روح يا حبيبي روح، وما تزعلش على اللي فاتك. خلاص انت طلقته وراحت في 60 داهيه، مش من نصيبك يا ابني. بكره ربنا يعوض عليك ويدي لك عروسه حلوه زي القمر، تكون بنت محترمه وبنت ناس. يلا يا حبيبي روح انت، روح وبطمنا عليك يا قلب امك. حاضر يما، ربنا يخليكي ليا يا حبيبتي يا رب. انتي اجمل واحلى ام في الدنيا دي كلها. انا ماشي ماشي. انا سامعاكي بتقولي لابنك ان هو يعني لسه مطلق، بس ده شكله صغير، ازاي اتجوز وطلق؟ ربنا وعدني بولادي الاثنين الصبيان اتجوزوا في ليله واحده. انا عندي ولاد تانيين. في ولد انا اخترت له مراته عايشين زي الفل، مع انه ما كانش بيحبه وحبه. ابني ده حموكش مهندس، ايوه، هو اللي قال لي يما انا بحبها وعايزها. قلت يا بنتي ما تكسريش قلبه، وجوزتها له. من يوم ما جوزته وهي مشرباه المرار. ايوه يا بنتي، ضربها وطلقها. انا بصراحه بدور له على عروسه، عايزه اجوزه واطمن عليه، عايزه واحده تحبه. اكيد ربنا هيوعده ببنت الحلال اللي تسعده ان شاء الله. بس انا سعيده اني اتعرفت عليك. شكلك ست محترمه وطيبه، وابنك شكله محترم. عشان كده انا عازماكي على فرح اختي يوم الخميس. اوعي ما تجيش، انت عرفتي جدي. ابقي تعالي بقى الفرح. حاضر يا بنتي، انا هاجي الفرح علشانك انت. وبعدين هو الفرح يوم الخميس، يعني فاضل يومين. طيب ايه رايك انا هاجي لكم النهارده، هاجي اسلم على امك وحشاني، واسلم على جدك. اما ابوك المعفن ده انا خايفه اتصدم معاه، مش عايزين يحصل تصادم بينا. انا كل ما اشوف اتعارك معاه سبحان الله. بس اقول لك على حاجه، قولي لامك اللي انا جايه لكم النهارده يا حبيبتي. تشرفينا يا خالتي. حاضر، انا هقول لامي اللي انت جايه لها. حاضر يا خالتي.